وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رب الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة وفي عباس اللهم قام المحمد الذي وارزقنا الشفاعة يوم القيامة إنك لعاطف. صلى الله تعالى على سيدنا محمد.